والله رجال المغاربه، قسما بالله غير vrai رجال. حشموا، نحكيو الصح، نحكيو الصح. انا ما نكذبش، ما نكذبش، ما نعرفش نكذب. هذا هو الصح. رجال عمرهم لا خانونا، عمرهم ما قاسونا، عمرهم لا قتلوا جزائري. درنا مع المغاربه، درنا كلش مع المغاربه، بصح عمرهم لا قتلونا واحد، وعمرهم لا ضربوا جزائري في المروك. عمرهم لا سمعت المغاربة ضربوا جزائري في المروك. عمرهم ديما مساكن. معليش، معليش، معليش خونا نشغل. و même جزائري يغلط في المروك ويسكر ويضرب ويديرهم الكل، يبقاو يتعاملوا معاه كضيف، والله ما يقتلوه. يبقاو ديما يقولوا انت خونا وما عليهش وك غلطتي، فاهم؟ والله رجال المغاربه، قسما بالله غير vrai رجال. قسما بالله يا المغاربة انا vrai رجال. attention، attention، غلطوكم فيهم. vrai رجال، عمرهم لا قتلوا جزائري، وعمرهم لا ضربوا جزائري، وعمرهم لا داروا الشر في جزائري. وعياو les Algériens انا يغلطوا تم بال 1500 حراقه في المروك، عايشين وياكلوا ويشربوا، والله ما يدوروا بهم، والله ما يقيسوهم. الريافه وفي الناظور و partout في كازا، والله ما يقيسوهم، مضيفينهم وموكلينهم ومشربينهم واحلى جو. المنتخب المغربي. استنفرت وزارة الداخلية الهولندية أجهزتها الأمنية في كبرى المدن كأمستردام وروتردام استعدادا لمواجهة المغرب وهولندا في الدورة 32 بمونديال 2026. وأعلن عمداء المدن عن تدابير أمنية مشددة واجتماعات طارئة لضمان السيطرة على الأوضاع، مع دعوة الجمعيات المدنية المكونة من الجالية المغربية للتعاون وتكثيف الجهود لتفادي أي أعمال شغب، حرصا على مرور هذا اللقاء الحماسي في أجواء رياضية آمنة ومسؤولة. دوكا عاد المروك عدوه، المروك عدوه وفرنسا حبيبه، ياك؟ المحوس ديروا لنا عدو، مروك عدوه وفرنسا حبيبه. وشنو مش عدوتنا المروك؟ ايه، هرب عليك المروك. وين راك تخرط؟ وينك انت والمروك وين؟ بنت اختي كلمة، بنتي كملت ال master 2 سنة ودخلت تعقب في الدكتوراه، ان شاء الله ربي يوفقها، ان شاء الله ما داتش، عام جاي تجيب لي بالون. قالت لك كي نعود نحل، كي نحب نكتشف قدراتي في الرياضيات، قارية رياضيات في جامعه باب الزوار، الحمد لله من المتفوقين. قالت لك كي نحب نكتشف قدراتي نجيب sujet من سوجيات lycée اولى ثانوي من المغرب في المواقع، sujet من سوجيات نتاع اولى ثانوي من المغرب. شفتوا الحقيقة وراها خاوتي؟ شفتي هذه المغرب اللي حنا بلد واحد، ارض واحده. تعيط لي تسبني بيما ولا تعايرني ولا تقول لي يا العبيد، عابد وافتخر. ça va، عابد وافتخر. والله يرحم على النهار اللي جيت فيه لهاد البلاد، والله يرحم على النهار اللي خلاق ولادي في هاد البلاد. هذه وحده. اللهم لك الحمد يا رب، وعاش الملك ولا عاش من خانك. والله يخلينا العائلة العلوية الشريفة تاج على الراس. يلا انتحر وتفرقع. البارح milieu terrain. احسن milieu terrain كاين، الاغلبية كيلعبوا في l'Angleterre، شوف، في les grands clubs، تيلعبوا في l'Italie. ال milieu terrain عندهم ديونغ. ديونغ ديال البارسا. زيد. رايندرز ديال سيتي. سيتي، زيد. وغرافنبرش ديال ليفربول. صابع هذا. بلاتي، هادو ثلاثه، وحتى ال milieu ديالنا حتى حنا راه مزيان. Bien sûr. ال milieu ديال اللي خصو يلعب. لا، حنا les milieux terrain ديالنا اللي غادي يلعب راه باين اللي غادي يلعب. مهم. غير حنا تنهضروا دابا بالنسبة للناس لا اللي كيسمعوا لنا ولا شي حاجه، كي beaucoup plus ils veulent se concentrer sur l'équipe adverse. حنا فرقتنا عارفينها، donc غتهضر beaucoup plus. راه عندنا notre milieu terrain اسمو دابا هاد l'équipe كي دايره، c'est une équipe ديال ال possession، عزيز عليها تشد الكره، c'est une équipe offensive. ال défaut ديالها هما كيماركيوش بزاف واخا offensive. ما عندهمش شي attaquant de c'est une équipe اللي كتبني من la défense. لا، كيخرجوها. et اللي اكثر من هادشي واللي مخوفني، ils pressent. الا بريساو، انا كنعرف la défense ديالنا فين كاين le maillon la faible. sortie de balle. la sortie de balle عنده des problèmes. ديوب. ديوب. عندهم donc ثاني s'ils les arrières pressent. latéraux مزيانين، دومفرايس. بلاتي، لا، دابا كنهضروا غير على quand ils vont presser ولا يكونوا طالعين عندنا في les 30 derniers mètres، ما غادي يخليوش اسمو، غادي يمشيو. انا le maillon faible في la relance. هو بغينا ولا كرهنا c'est Diop، donc الا بريساو. غيكونوا des consignes باش ما تعطاش الكره بزاف في la sortie. و les faiblesses عندهم une force qui est faiblesse، c'est-à-dire اللي هضرتي les arrières latéraux كيطلعوا بزاف. دومفريس كيلعب في 3-5-2 في الانتر، معروف. كيطلع اكثر من حكيمي. راجل كيطلع حتى هو. كيطلع، il est bon، il est bon. لا، راه كيطلع، عرفتو. لا، كيطلعوا مزيان. سينيا في مدريد. سينا. et تيطلعوا، c'est une force، mais leur faiblesse، c'est que les espaces اللي كيخليو هادوك les espaces، on peut les exploiter، c'est une faiblesse aussi. et puis éviter، الا خديتي المغاربة كلهم، l'équipe nationale، شحال من واحد كيضرب براسو؟ باش حتى les corners ما كنلعبوش. شحال من واحد كيضرب براسو؟ عطيني le nombre de joueurs. défensivement. défensivement. Défense كلها، شكون اللي كيضرب براسو؟ هذاك ديوب عنده un bon jeu de tête. زيد. شادي رياض عنده un bon jeu de tête. شو ما شو الاخرين قدام، ما عندناش اللاعبين كيضربوا بالراس. ما كاينش كيضرب براسو، donc تلعب ب les faiblesses ديالك ولا les forces ديالك؟ لا، ما نديرش les centres. ما تهزهاش الفوق، ils sont très forts. فان دايك. لا، ils sont très forts défensivement et ils sont très forts الا بديتي تبالونسي، من غير لعبتي لهم في ظهرهم. ما لا بديتي تبالونسي، tu n'as aucune chance باش تاخذها، وال deuxième ballon غادي ياخذوها الثلاثة د milieu terrain ديالهم. وإلا درتي des fautes اللي كنسميو les fautes gratuites من 30 متر للاخرى، غادي يطلعوا فان ديك وغادي يهزوها، غادي يهزوها، تدي لهم تسعود، يدي لك وحده غادي يدخلها. donc éviter de reculer، ما ترجعش بزاف لان tu prends un risque. deux، ما تلعبش الفوق، لعب les qualités ديالك. الا لعبتي الفوق، لعبتي ب les qualités ديالهم هما، tu auras beaucoup plus de difficultés.